بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما تري في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل تري من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو